لينا بعدا كي درتي لها ساعة. واه باغيش نعرفو كي درت لها. لا خويا لا. اشرب داكشي. ها هو الموفي. هاد السيد تيحرك لا بغيتي نتفاهم. فين تيدي اخويا؟ كنت الطاليان. مالك ماشي ليا كاع صاحبي؟ تا والو المشاكل، الوالد مرت الوالد كتجري عليا، سير خرج ما طاج انايا. واش كدير دابا؟ اش غدير؟ كنفكر في شي حوايج الله يسر. عندي كي حل اللي بغيتي. اما هو واحد السيد من العائلة كيصيفط بنادم من الغربة. لا بغيتي ندوي لك معاه. واخا خويا والله الا بحال شي ملائكة طاحتي عليا دابا، ولكن باغي نمشي للغربه انا. ولكن راه كيطلب شوية الفلوس. شحال؟ 4 المليون. بدر عندي تمرك بيا خدام عليا ما بيا صاحبي جا عندي قال لي تمشي لبرا، قلت ليه شحال؟ قال لي عطاني جوج هنا، صوتي ما تزيدني جوج. كي داير هاد خونا؟ كي داير هاد خونا راه بيت راسي اللي رقيقه. لا بحال هاد البلان ندوي معايا واحد خونا وكان راه شيري الاخر ما يديرهاش بيا. ويلي والله ما يديرها بيا والله شيري. شحال دابا انا كنعيط ليها صاحبي والو ما كيجاوبنيش. دابا شي 14 يوم. شحال عطيتيه؟ شحال؟ عطية 2 مليون صاحبي، قال لي تما زيدني جوج. حتى انا نفس البلان طاليان. ويلي والله يشا نفس. ولكن داك خونا كنعرفو ما كيقدرش يفافي معايا، كيزيد معايا لا لا. واش دار معاك دابا؟ تشبتو بقى يدير معايا خويا، نطلق انا وياه ونعيط ليه في التليفون. خويا انت كتشوف دابا 14 يوم وانا نعيط ليه ما كيجاوبنيش، عطية 2 مليون قال لي تما زيدني جوج. ها انت خويا اللي عندي عطيتيه. واش بغيت؟ اخويا راه كيبان لينا غنمشي نديكلاري الا ما تعطلتش. لا. تمشي déclarer ما والو. راه انا غنتشبت لك مع الاخر، غنشوفو يقدروا يكونوا مشروكين. غنمشي غنتشبت لك معاه، الا كانت مني شي حاجة راه غنجي نقولها، ما كانتش حاجة راه غنمشي ن déclarer انا وياك. بعدا انا غنحرس الاخر. دابا شنو نتسناك دابا؟ شنو هو حماد التليفون هادشي؟ عيط ليه. صافي نعيط لك انا، غنمشي ما كانش لحظة. ان شاء الله. يلا شوف. الو فين هالشيخ؟ ها؟ في الدار. فين كنقلب عليك اصاحبي السيمانة هادي ما بنتيش. ها؟ نتلاقاو؟ صافي اشير انا من بدا كيدخل لي الشك عشير. وشي هو هذا؟ صافي صافي نديرو ولا شي وقيش ونطلعو في الجردة ولا في ال terrain. شي بلاصة خاوية من بعد ونمشي على بنادم حيدنا من القهاوي. صافي. يلا ان شاء الله الشيري انا غادي في بيكالا جي من درب لوران. يلا ان شاء الله الشيري ان شاء الله. جاري لا مش عيط عليك 16. هادشي عندنا عشيره رجعتينا تباريس، بقينا من الصباح حنا كنتسناو فيك اصاحبي. فين هادشي؟ الله يحفظك. واش عشيري واش تعطلتي عندك؟ الوراق ديالك راه موجودين اصاحبي، راه ما كنلعبوش الناس. راه السيد ما قلناش كتلعب، الوراق ديالك راه موجودين اصاحبي. راه السيد اللي كنعيط ليه راه مسافر وما عرفت شنو، كنعيط ليه ما كيجاوبنيش في التليفون، ما فهمتش. كنمشي نسولو يقول لي الدراري مسافر، ولكن راك عارف ديك المرة دويت معاك اصاحبي. خويا راه غنقول لك اللي كاين، انا كنعرفك انت. وانت كتعرفني انا مع الاخر ونشوف اش غدير، انا كنعرفك انت. وصاحبي انا قلت لك السيد مسافر وما عرفتش فين، ما عرفتش يقولوا لي السيد مسافر. وديك الهضرة اللي كيعمروك اخويا راسك راه ما كاينه ما والو. راه بصح انت مزيان ملي قلتها، راه بصح انا راه قالوا لي راه طن. وهذيك راه ما كايناش ديك الهضرة، انا كندوز كنسمع بنادم كيدار وما داش ودوك راه حاسدينك. الشير انا راه حياتي كاملة باش تمشي راه غتمشي، راه ما غديوش لك رزقك اصاحبي. انا راه حياتي كاملة فيها اس بعت، راه شريتها بيكالا ديال مول الحسن. وانا كاع بغيت السيد يبان لي نجيبو عندك اصاحبي. صافي عشيره انت ما كنعرفك انت عارفني ما عنديش مع ديك التبيضه. صافي صافي مش خليني نشتي اليوم، ورايك موجودين كلشي موجود، راه غادي تمشي، بغيتي تمشي راه غتمشي. صافي عشيره حنا تيعناك صافي ان شاء الله عشيري نيش عندي واحد ال plan. صافي مش راك كنتسنى فيك ان شاء الله عشيري. شاوي بدا يقول لي دي شي كاع ما نديولك كاع، راه السيد غادي يجي غادي شاوي كنعيط عليه مبغاش يجاوب. خلينا واحد مع السيد كنعرفوه، الناس كنعرفوهم واخدين عندهم رزقهم. غنشوف معاه شي حاجة. السيد مشى غبر ما بقاش جا، واش هادشي؟ خلينا واحد مع السيد صحايبنا من شحال هادي، الناس نعرفوهم من شحال هادي، بحال صحابنا بغينا نديو لهم رزقهم حنا راه غنشوف معاه شي حل خويا. الله يعاونك. عنده شي مشاكل. الو خويا حماد، ça va خويا مشيو ليك. ça va خويا بدر، تنتلاقاو وحدكم بالسريع. اكثر النهار الاول نمشيو نديكلاري. يلاه حي تشاو. السلام شيف. السلام. ça va؟ الحمد لله مزيان. كي داير انت بخير؟ الحمد لله. نهضر واحد السؤال عليا. شكون هذاك اللي اختار؟ صافي راه دوينا معاه واعترف وهودنا عشان تهمني زيت البناقة؟ تماما. صافي راه نهار الاثنين ولا الثلاث غادي نقدمو لوكيل الملك. دخل. سلام شيف. سلام. تفضل. شيف كاين واحد المشكل. اش من مشكل عاوتاني؟ المشكل ديال واحد العصابة عاوتاني. عصابة؟ عصابة. شاهد عصابة تجي عصابة من هنا في كولومبيا. هادو عصابة شكل اخر عاوتاني. اش كيديروا؟ هادو قال لك كيحاربوا الناس في اوروبا ومن بعد مكيبقاوش. اوروبا؟ هادشي بزاف بزاف الشيخ. اش درتو معاهم؟ راه كاينين شي ضحايا قال لك ما يقدروش يقدموا الشكايات ديالهم. فين كاينين؟ حنا في البيرو عندي. سير سير جيبهم ليا. واخا شيف.